السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شرحنا في الفيديو الأول لي كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، شرحنا فيه البروميير سيكتور اللي هو السيكتور بريفي. في هذا الفيديو الثاني إن شاء الله غادي نحاول نشرح لكم لي زونتربريز دو سيكتور بوبليك، يعني المقاولات ديال اللي هي في القطاع العام. Alors, les entreprises du secteur public sont des entreprises dont l'État détient tout ou une partie du capital. واحد الشركات اللي تيكون راس المال ديالهم جزء منه ديال ليطا وجزء منه ديال هذيك لونتربريز ولا ديال الافراد اللي كاينين تما. من بين لي دو فورم اللي كاينين في هاد لي زونتربريز دو سيكتور بوبليك on trouve entreprise semi-publique et entreprise publique. بالنسبة للونتربريز سيمي بوبليك، الشركات شبه عامة، لا بارتي ديالها بوبليك و لا بارتي ديالها بريفي. قال لك sont des entreprises dans lesquelles le capital est partagé entre l'État et des particuliers. يعني لو كابيتال ديالها تتقسم مع ليطا والافراد اللي مشاركين في هذيك l'entreprise. Et par conséquent garder un pouvoir de contrôle sur ces entreprises. Choix d'investissement, politique d'emploi, et les particuliers participent par le financement ou la gestion. وبالتالي هنايا كيقولك بانك تحتفظ على السيطره على هاد الشركات من خلال اختيار الاستثمار ديالها وسياسه التوظيف الى غير ذلك. و تا لي بارتيكولي اللي عندهم لي زاكسيون هنايا ولا هذا ممكن تيكون تيشاركوا تا هما من التمويل ومن الاداره ديال هاد لا فورم ديال هاد لونتربريز سيمي بوبليك. كمثال par exemple غناخدو les sociétés mixtes, entreprises dans lesquelles sont associés des capitaux publics et des capitaux privés. Exemple مثلا société marocaine des assurances à l'exportation. بحال دابا هاد الشركه ديال التامين على الصادرات اللي كتاكسبورتي للمغرب، هي راه ما كنعتبروهاش بوبليك 100%، راه سيمي بوبليك. ولا رويال اير ماروك، الخطوط الملكيه المغربيه رام. D'accord. Concession, entreprise intervenant dans le domaine des services publics gérés par un particulier ou par une société privée. Ils sont soumis à un contrôle concernant les prix et les programmes d'investissement. Par exemple, le RIDA, l'EDEC, M10, etc. هنايا كاين الشركات العامة اللي مختصين في مجال الخدمات اللي كيسيروها بيان سور الشركات الخاصه، ولكن تيخضعوا للرقابه والاسعار ديال ليطا، بحال ملي كنلقاو ريدال ولا ليديك ولا امانديس. هذا من خلال لي زونتربريز سيمي بوبليك. غنمشيو للدوزيام فورم اللي هي entreprise publique اللي كتعني سو سون دي زونتربريز دون lesquelles l'État détient l'intégralité du capital et le pouvoir absolu de gestion. هنايا ملي تنقولوا l'entreprise publique راه الشركات ولا لي زونتربريز اللي كتملكها الدوله، راس المال ديالها والسلطه الاداريه المطلقه، يعني كلشي ديال مختص ليطا هي اللي مسيراها واللي مكلفه بها. ومن خلال هاد لي زونتربريز كنلقاو باغ اكزومبل لي زونتربريز ا كاركتير ادمينستراتيف بحال لا سينيسيس، بحال انابيك، هادو سو سون دي زادمينستراسيون ديال ليطا. وكاينين لي زونتربريز ا بوت لوكراتيف، كاين لي زونتربريز هنايا بوبليك ولكن الهدف ديالها ربحي. باغ اكزومبل ريجي ديريكت، entreprise d'intérêt public gérée par des fonctionnaires ou des collectivités locales. مثلا ريجي دو ديستريبيسيون دو لو اي دو الكتريسيتي، بحال هذوك الوكالات المباشره كيكونوا شركات المصلحه العامه اللي كيديروا الخدمات المدنيه او السلطات المحليه.
كاين لي زونتربريز بوبليك اندستريال اي كوميرسيال، المؤسسات العامة الصناعية ولا التجارية. Entreprises publiques ayant une activité industrielle ou commerciale gérée de la même manière que les entreprises publiques et cherchent à réaliser un profit. المؤسسات اللي عندها واحد النشاط صناعي ولا تجاري وكدار بنفس الطريقة اللي كدار بها المؤسسات العامة، واللوبجيكتيف ديالها ولا لو بوت ديالها هو réaliser un profit، تحقيق الربح. مثلا l'Office chérifien des phosphates OCP ولا Office national des chemins de fer ولا l'ONICEF. غنمشيو troisième chose من بين les entreprises à but lucratif: entreprises nationales، الشركات الوطنية. entreprises en situation de monopole، هنايا الشركات ذات الاحتكار اللي كنهضروا راه باقي ان شاء الله ندير واحد الفيديو اللي كيشرح لكم لي ديفيرونس entre monopole, oligopole, oligopsone, etc. نكملوا. l'entreprise nationale: entreprise en situation de monopole et l'action de l'État est directe sur l'économie, notamment par la fixation des tarifs et des programmes d'investissement. الشركات الوطنية هي الشركات ذات الاحتكار اللي كتحتكر السوق وإجراءات الدولة مباشرة على الاقتصاد، لا سيما من خلال تحديد دوك برامج الاستثمار ولي طاريف اكسيتيرا. كوم باغ اكزومبل تا لوفيس ناسيونال دي شومان دو فير راه داخله في هاد لي زونتربريز ناسيونال، ولا لوفيس ناسيونال دو لو بوتابل لوينو. كنتمنى تستافدوا من هاد الجزء الثاني من خلال لي كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، وان شاء الله في الجزء الثالث الفيديو الثالث غنحاول نشرح اون troisième سيكتور اللي هو لي زونتربريز دو سيكتور سوسيال. كنتمنى تعمل الاستفاده للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، وشكرا على الانتباه.